بوابة الحج. في شهر ذي الحجة من كل عام تتجه حشود من المسلمين إلى مكة، حيث الكعبة بيت الله الحرام، لأداء فريضة الحج. وقد يكون الحاج مفردا فيحرم بالحج وحده، أو قارنا فيقوم بعمرة وحج معا، وقد يكون متمتعا فيؤدي عمرة في أشهر الحج ثم يحل حتى يحرم بالحج يوم التروية. ذو الحليفة ميقات أهل المدينة المنورة ومن بعدها، وهو للمدينة أقرب، ويسمى اليوم أبيار علي، ويبعد عن مكة المكرمة بحوالي 450 كيلو مترا. الجحفة ميقات أهل الشام وتركيا ومصر والمغرب، ويقع في طريق الساحل الشمالي من الحجاز، لكنه يبعد قليلا عن الطرق الممهدة، فيحرم الناس من محاذاته من مدينة رابغ، ويقع على بعد حوالي 183 كيلو متر من مكة المكرمة. ذات عرق ميقات أهل العراق وخراسان والمشرق وما بعدها، ويقال إن الذي حد ميقات ذات عرق هو الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه بعد فتح مصر والعراق. قرن المنازل ميقات أهل نجد وأهل اليمن، ويسمى اليوم السيل الكبير، ويبعد حوالي 75 كيلو مترا من مكة المكرمة. يلملم ميقات أهل اليمن القادمين عن طريق الساحل الجنوبي من الحجاز، ويبعد عن مكة المكرمة بحوالي 92 كيلو مترا، ويسمى الآن بالسعدية. الإحرام من الميقات. فإذا وصلت إلى الميقات وأردت الإحرام بالعمرة فاغتسل وتنظف وتطيب، وقلم أظافرك، والبس ملابس الإحرام، وهي إزار يغطي الجزء الأسفل من الجسم، ورداء يغطي الجزء العلوي منه، ولا يجوز لبس المخيط، ولا تغطية الرأس، ولا لبس النقاب والقفازين، ولا حلق الشعر أو قصه، ولا الجدال ولا الفسوق، ولا قتل صيد البر، كما لا يجوز الرفث والجماع. وإنما يباح لك وأنت محرم أن تغتسل، وأن تغير ملابس الإحرام، وأن تلبس الساعة والخاتم والحزام والنظارة. ويباح لك أيضا أن تتظلل بالشمسية أو سقف السيارة، وأن تحمل المتاع على الرأس،
وأن تأكل الصيد الذي لم يصده المحرم. ويستحب الإكثار من التلبية حتى تصل إلى الكعبة. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فإذا وصلت مكة فاسترح في المكان المخصص للإقامة. ويستحب لك أن تغتسل قبل دخول الحرم إن تيسر. فإذا شاهدت الكعبة فأمسك عن التلبية، ثم أظهر كتفك الأيمن بلف الرداء من تحت ذراعك الأيمن، وضعه على كتفك الأيسر، ويسمى ذلك بالاطباع. وسر حتى تأتي بمحاذاة الحجر الأسود، فإن استطعت أن تقبله فافعل، وإلا فلا تقف لتزاحم، ويكفي استلامه باليد إن أمكن، فإن لم يمكن فالإشارة إليه باليد اليمنى، وقل بسم الله الله أكبر. ثم ابدأ بالطواف، وأسرع في ال3 أشواط الأولى، وأكثر من الذكر والدعاء والاستغفار، وقل اللهم قنعني بما رزقتني، وبارك لي فيه، وأخلف علي كل غائبة لي بخير. وكلما حاذيت الحجر الأسود فأشر إليه بيدك اليمنى، وقل الله أكبر. تفعل ذلك حتى تتم 7 أشواط. واعلم أن الطواف بالكعبة ركن أساسي من أركان الحج والعمرة، فهما لا يصحان إلا به. فإذا أتممت الطواف 7 أشواط فمن السنة صلاة ركعتين خلف مقام إبراهيم. تقرأ في الأولى بعد الفاتحة قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد. ومن السنة تخفيف هاتين الركعتين، ولا تؤديهما في طريق تيار الطائفين، فهم أحق بالكعبة منك. ثم انزل إلى زمزم، واشرب منها وضع من مائها على رأسك، وقل اللهم إني أسألك علما نافعا، ورزقا واسعا، وشفاء من كل داء. السعي. وتوجه بعد ذلك إلى جبل الصفا، واتل قول الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله، وقل أبدأ بما بدأ الله به. فإذا وصلت إلى جبل الصفا فاصعد إليه، واتجه ناحية الكعبة إن تمكنت، وقل الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ثم اتجه إلى جبل المروة، وابدأ في السعي بين الجبلين،
واجتهد في الذكر والدعاء والثناء على الله تعالى. فإذا وصلت إلى العالم الأخضر وهو قريب من الصفا فأسرع الخطى كالجري الهادئ من غير أن تؤذي أحدا. فإذا اقتربت من العالم الأخضر الثاني فامش مشيا عاديا حتى ترقى المروة، وافعل عليها كما فعلت على الصفا، ثم اسعى بين الصفا والمروة كما فعلت في الشوط الأول، وذلك حتى تتم 7 أشواط. والسعي بين الصفا والمروة 7 أشواط ركن أساسي من أركان الحج والعمرة، ولا يصح الحج أو العمرة إلا به. واعلم أنما جعل السعي لإقامة ذكر الله تعالى، وأن السعي لا يشترط له الطهارة من الحدث كالطواف بالكعبة. الحلق والتقصير. فإذا أنهيت سعيك فاحلق شعرك أو قصره، وبذلك تنتهي عمرتك وتحل إحرامك، ويباح لك كل شيء مما كان محرما عليك وأنت محرم. وعليك بعد ذلك المكوث بمكة حتى تحرم من مكانك يوم التروية، يوم 8 من ذي الحجة. الإحرام لحج التمتع. عندئذ اغتسل ثم تطيب والبس ملابس الإحرام وقل: لبيك اللهم حجا، وأكثر من التلبية. المبيت بمنى. واخرج إلى منى لتصلي بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء قصرا بغير جمع. ثم بت بها وصل الفجر، وأكثر من ذكر الله حتى تطلع الشمس. عندئذ غادر منى متجها إلى عرفة، وصل الظهر والعصر جمعا مع الإمام بمسجد نمرة. ثم ادخل عرفة وتأكد من حدودها، فمسجد نمرة بواد يسمى وادي عرنة، وليس هو من عرفة. اقض هذا اليوم العظيم في ذكر الله تعالى والدعاء، فأفضل الدعاء دعاء يوم عرفة. ومن الأدعية المأثورة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأكثر من الاستغفار والتضرع إلى الله تعالى حتى تغرب الشمس. واعلم أن الوقوف بعرفة هو أعظم أركان الحج على الإطلاق، لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة. الإفاضة إلى مزدلفة. فإذا غربت الشمس فسر من عرفة إلى مزدلفة، وصل بها المغرب والعشاء جمعا وقصرا، ثم نم تلك الليلة بمزدلفة وصل بها الفجر، ثم انتظر حتى قرب طلوع الشمس، وأكثر من ذكر الله تعالى. رمي جمرة العقبة. بعد ذلك تحرك إلى منى،
وإن كنت من أصحاب الأعذار فيجوز لك أن تنصرف من مزدلفة بعد منتصف الليل. بعد وصولك إلى منى توجه إلى جمرة العقبة وارمها ب7 حصيات، تقول مع كل واحدة الله أكبر. واحذر مزاحمة الناس والاقتتال على الرمي أو السير بعنف ضد اتجاه الوفود، فالمقصود من رمي الجمار إقامة ذكر الله تعالى. وارمي الجمار تجاه العلامة المنصوبة، فليس المقصود قذف ذلك العمود، فهو ليس الشيطان كما يتخيل بعض الناس فيرمون الجمرات بعنف وشدة وكأنهم يقتلون الشيطان. نحر الهدي. بعد الانتهاء من رمي الجمار عليك بنحر الهدي، الحلق والتقصير، ثم احلق شعرك أو قصره، والمرأة تقصر من أطراف شعرها قدر عقدة الإصبع، وبذلك تتحلل التحلل الأصغر، فتخلع ملابس الإحرام، ويباح لك كل شيء من محظورات الإحرام إلا النساء. ثم تنظف واغتسل وتطيب، وانزل إلى مكة لتطوف طواف الإفاضة. وتسعى بين الصفا والمروة، وبعدها تتحلل التحلل الأكبر، فيباح لك كل شيء حتى النساء. بعد ذلك عد إلى منى، واقض بها ليلتي 11 و12 إن كنت متعجلا، وإلا فاقض ليلة 13 أيضا. واعلم أن المبيت في هذه الليالي واجب من واجبات الحج التي لا يصح التهاون به أو تركه بغير عذر، لقول الله تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. لا تنس خلال هذه الأيام رمي الجمرات 3، ويكون ذلك بعد زوال الشمس. ويجوز أيضا رمي الجمرات ليلا لمن كان له عذر. ترمي كل جمرة ب7 حصيات، وتكبر مع كل حصاة، وتدعو الله بعد الانتهاء من الجمرة الأولى والثانية متوجها جهة القبلة. عد بعد ذلك إلى مكة، واجعل آخر عمل لك بها هو طواف الوداع.